نيسان، شعر محمد صالح الغريسي. نيسان يا عمرا ذوت أوراقه في غابة النسيان، ذكرى تعلق وحدتي بالهم والأحزان. فوجدتني جم الهواجس تائها في اللامكان، أمشي على أشلاء ذاكرتي تلاحقني الوساوس في متاهات الزمان. قف قف أيها الإنسان حمال الخطايا طافح الأحزان مكسور الجنان. قف قف وادفن الموتى ودحرج أدمع الأطفال من آن لآن في فوهة المزراب للحدث المنمق بالطعان. وعزف نشيج الأم أدرك طفلها صوت الردى من قبل إدراك الأمان. واجمع شظايا الحقد في أغمادها للموسم الآتي، فقد رد الصدى هيهات للسبع السنان. من يرفئ الجرح الممزق في العراق ويطفئ النيران في بغداد ويعيد لليمن السعيد أمانه فيعود من كيد العدا بأمان؟ من يرفد الشام الكريم بأزره ويشده في ثورة الميدان؟ من يرجع القدس الشريف لأهله؟ من يرجع السودان للسودان؟ يا أمة يرثي الجميع لحالها قد ضيعت ميزانها في كفة الميدان. أولم يكن شالوم غاصب أرضكم فصببتم الأحقاد في إيران وملأتم الأرض الطهور دواعشا لتصير جحرا للأفاعي الرقط والجرذان. تبا تبا لك نيسان من وجه قبيح غادر، تبا تبا لك نيسان من نيسان. وليت وجه الود نحو مخرب ومنافق وقلبت وجه الغدر للإنسان.